بصلتين من الحاج احمد بس الجيران اللي بعدين. ايوه ابا سلطان. سلطان؟ لا كيت استنى شغال عندي. الناس شغاله عندكم؟ ايوه يعني الناس شغاله عندك وجاي شحاتين الحاجات؟ ما الجيران اللي بعديها. الجيران لبعضها؟ طب خليك واقف. خد يا معلم بصلك يا معلم. اللي رايح واللي جاي راح ادور من شركة تانية. ايه؟ يا معلم عاوز قرنان شط. قرنان شطه؟ انت كمان هتعمل السلطه من عندنا ايه؟ ايه؟ من الناس من الجيران اللي بعديها. الجيران اللي بعضها؟ ايوه ده انا ابيع البلد عشان خاطر الجيران. خد يا معلم قرنان شطه، ما تجيش بقى تاني بقى، خلينا ننام شويه. ايوه يا اخي قلنا لك ما عندناش حاجه، امشي من هنا بقى. اجي ده عايز ياخد الباك كله.